إنها الكواليس. ريكورد هنا يعني شغال. أوكي قفل. تمام. إذا ما داوم ما شغال. أبا فيصل. إنها الكواليس. والله كواليس صعبة. احنا قاعدين نصور الأغنية يا جماعة، 24 ساعة خلصنا الأغنية ما شاء الله. ما شاء الله. مرحبا فيصل. مرحبا. كيف حالك؟ أنني طيب. ماذا نفعل؟ أننا نفعل فيديو كليب. أنت تستطيع أول. اللعبة. أريدكم أن تضعون لايكات والمزيد من الاشتراكات وأن توصلوا ذلك الفيديو 1,000,000 سبسكرايب. 1,000,000 لايك. مرحبا. المخرج متعبني، لنا دحين 8 ساعات في اللوكيشن ما بدينا. خلصنا يا عمي. احمد ربنا على العيشة. بداية شد الفيشة. مصور ومخرج ومنتج ومنفذ ومعد. تبغى شغل مشي حالك ولا شغل مضبوط؟ نبغى شغل مظبوط. حسنا فلا تتأخر أرجوك. 10 دقائق ونبدأ. 1 2 3. انظروا إلى تلك التجهيزات، يا لهذا الكم من الجمال. وهنا سوف نبدأ. أريد أن أوريكم خلف تلك الستارة. لحظة. 1 2 3. ما هذا يا أبا فيصل؟ والله تعبانين. أسكت. باقي ساعة وتنفس. السلام عليكم. وهنا فراس جاهز. سوف تصبح عالمية بإذن الله. كيف هي الأجواء هنا؟ إنها جميلة جدا. جميلة جدا؟ نعم. هل هي مثلك؟ لا مثلك أنت. لقد أحرجته. مرحبا أحمد عبد الله. أهلا بك أخي. كيف حالك؟ بخير الله يحفظك. أريد أن أسألك سؤالا واحدا فقط. تفضل. لما أنت جميل؟ لأن الذي يجلس بجانبي أجمل. إنه محرج. باللغة العربية الفصحى استيقظ وركز واصحى. لكن غنيت الأغنية حلوة أنا. فصولي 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 فصولي. كيف حلوة؟ ما عجبتك أغير لك إياها. اللي حلوة. لقد أعجبت. شكرا لك. لايك. وما رأيك؟ ما يحتاج، إذا حضر الماء بطل التيمم. طبعا يا جماعة في كل فيديو كليب معانا أبو عبد الله الغامدي، ونعم فيك حبيب قلبي. هو اللي مظبط الليزرات ونسوي الدنيا دي كل اللي انتم شايفينه، ما شاء الله تبارك الله، وليزرات فوق وليزرات تحت، مبدع وفنان يحب عمله ويشتغل بخلاص. والله حبيبي يا ابو عبد الله، الله يسعدك. وهذا عبد الله الذيب، ريسبكت يا وحش. عمار، يا أهلا وسهلا ومرحبا. ماذا تتناول؟ إني أتقهوى. وتتطأطأ. نعم. متى حنبدأ يا عمار دحين؟ لنا يمكن أكثر من 5 ساعات في اللوكيشن وما بدينا. كله من عمار، هو المنتج. كل تأخيرة في أخيرة إن شاء الله. بإذن الله. عالمية. عالمية. والأول 100. والله أنا أسجل شكري للأخ الكبير أبو فيصل. حبيب والله شرفتنا والله. أنني استطعت أن أكون في أنت تستطيع. الله يسعدك ويكرمك. ترى يا جماعة الخير جاي معانا يغني بالحب، والله بالحب. الله يسعدك. ألو تعال أنا موجود. ناس سمحة طيبة، داخل واضح جدا، ناس مراية شفافة. أي ضربوا لي هسه. يا فراس. هلا حبيبي، الليلة ممطرة. وها هي تمطر. الآن تمطر. وها هي تجهيزات للمطر. الأول في اللعبة. هذا عصوير طبعا، الجندي المجهول. ايش الشياكة هذه؟ ايش الحلاوة هذه؟ من بعد ما عندك هذا. تسلم لي تسلم لي. بكم هذا؟ من اي موقع؟ من فين اشتريته؟ هذا تلقاه عند انت تستطيع في متجر ان شاء الله. يا ابوي هذا من سوق البوادي. أيوة. أول تدخل تلاقيه معلقة كذا. سوق البوادي. ايش يطقهم مع الشال. عندنا كمان حركة ثانية اللي هي إنه الهاي فاي. كفك. واحدة المتابعين. كفك. طبعا هنا الرجل الصامت اليوم مطقم اسود في اسود مع الاضاءات، كل حاجه اسود في اسود. يا مخرج حبيبي قسما بالله عذبتنا. يا ولد انت ابدا. 10 دقائق. 20 رجال في اللوكيشن يستنى اشاره. عليهم. ما ينفع زي كذا. دقيقة. 1 2 3 أكشن. فيصل صباحات حتى ودلع وشلال. واحد خلع. والثاني شغال. اصلي عليك. أنت تستطيع. انظروا، وهكذا يبدو المنظر من الأعلى. عالمية بإذن الله. الأول. مطعم قال له ممكن تشرح لي معناها؟ يا عمي انت ما شاء الله بتتكلم كلام مره ثقيل، فانا بترجمه للمتابعين. الله يسامحك يا ابو. قاعد اقول له ارمي حمولة مرحبا وده اديله من تحت. عشان انا رجعت اديله حق الطز. يقول لك ذكراك في القلب تطز بس طز، ما غيرك اختار الذل من بعد عز. قلبك اسود كانه غراب مستفز، وقلبي ابيض كانه حمام او وز. سلامتكم يا رجال. صح لسانك.
العالمية بإذن الله، والأول في اللعبة. أنت تستطيع. يقول لك حياتي من غيرك في ازمه، حياتي من غيرك سراب، لو كنت انت الجذبه حبالك يا حبيبتي الشراب بحبك. الله عليك. بيقول لك خربش فراخ سعادتك خطط لمستقبلنا وشلوت حضرتك دفعه للامام يا باشا. سلام عليكم. الكساندرو، وش الاسم ده يا ولد؟ ها؟ منين جايبه؟ لقب، مجرد لقب. لما رخيت الصوت؟ انظروا إنه الرجل الصامت حتى وهو يرقص صامتا. هنا تفضلوا ايتها الفرقه. ايتها الفرقه؟ لا، ايها الوسيم. ابعث قلبي. وما هذه؟ سمكة. اين هي السمكه؟ اريد سمكه التونه العنيده. ها هي. ها هو المخرج. ماذا تفعل يا مخرج؟ نيوزن اللون نيوزن. حصل. انظروا إنها الكواليس. خلينا نسمع الاغنيه دحين، نعرف مقطع الصفقات عشان تدخلوا معاه. تمام. تقوم بين الجمال. الرجل الصامت، ماذا تفعل؟ حصلا. إن الرجل الصامت يعدل الأوضاع. الأول في اللعبة. الأول في اللعبة. معلش يا فراس، حتمنتج مرة كثير، أنا آسف. أقسم لكم أيها المتابعون، عفوا، انظروا أيها المتابعون، إنها حمراء وزرقاء. أصدقائي، هل أنتم جاهزون؟ نعم. حسنا، سلم علي لما قابلني، سلم علي. أعطوني الرخصة. ما هذا؟ بلا أقسم لكم أيها المتابعون، ذلك التصوير أخذ مننا جهد عميق لدرجة أننا لن ننام. سوف يؤذن الفجر. انظروا، ولكن الأول في اللعبة. أنت تستطيع. إيش تسوي لما أنت نايم؟ يا فراس استيقظ. لا تنام. ساعة قاعد لا تضربني أرجوك، لا تبتعد أرجوك. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. قدمنا الفيديو كليب بقيادة الأسطورة عمار راب حبيبي، وبقيادة مخرجنا العظيم فراس، وبمساعدة أخونا عصويت. والله يعطيك العافية، الرجل الصامت ما قصر، والجندي المجهول في هذا الفيديو الكساندرو. شكرا لك. لا تنسوا تعطونا أحلى لايك. أنا نسيت نجم الفيديو. طبعا باذن الله فيصل حيكون من اقوى الرابر في المملكه باذن الله عما قريب. أفضل كل حاجة. دعمك يا فيصل. شوف، ايوه مسح كل حاجة اللي احنا قاعدين نتعب فيها، راح احطوا لايك. صح. شوفوا أنا أكبر ما راح أتعب نفسي، ما راح أفتح قناة، راح سووا لايك اهم شيء يا شباب. سووا لايك. والله العلي العظيم تعبنا تعب ما يعلم فيه الا الله. الرجال وقفوا معانا وما قصروا، بيض الله وجيكم. حبيبنا الغامدي برضو ليزرات، اضاءات، اي شيء لمسه الضوء ما يقصر معاكم باذن الله. لا تنسوا تعطونا احلى لايك واشتراك وانشروا المقطع في كل مكان. سلام. انت تستطيع. لا تجي في خطي ترى راح تضيع. ايوه الرجل الصامت اللي عرفني الاول في اللعبه. سلام. عارف من زمن جدي راسي مصدي، عرقي ندي في التحدي ما حد قدي. تشوفني مهدي لكن مني ما بتعدي، انا شغلي جدي حدك حدي لكن والله ما تعدي. انت تستطيع، لا تحاول تيجي في خطي ترى راح تضيع. انت تستطيع.